الله يساعدك عمي. ماشي. العيانه؟ اي بلي. المريض علي حسون يمكم؟ علي حسون؟ علي حسون هاشمي والله الله يساعدك. لا ما عندنا. هسه خابر الانعاش. ايه. قالوا شوفوا بالعيانه المركزة. انت مين تخابر؟ من برا من طريق. من طريق. الله يستر عليك. اي والله شوف لنا. ايش اسمه؟ علي حسون هاشم تعبان هو جنازه. اي والله. ايوه حجي وين؟ وين القاب الله؟ والله ما ادري. هم هسه جو من يمك تعال حاسب هسه. الو. الو نعم. السلام عليكم. نعم غالي. علي حسون هاشم. اي. اي والله تعبان اذا ما يجيك عمي انا دخلت والله العظيم ما ادري شلون. يا عمي انت وانا يمك انا قلت لك بس والله مو يمنا، احنا عندنا نسخه. هو هاي امك مو الله خلي ما تحاكي. صغير وفي ما حاكي ما في جدي. بس انت وانا كذا علاقة. الو. الو ها. مساء الخير يما. يا يما. الو. الو نعم حجي احكي. علاوي من وين خاله؟ حجي مو يمنا ما عندنا ايش مريض، ما عندنا ايش اسم. وين بعد عيني؟ ما ادري. ايش فيه شنو مضروب سيارة؟ يما مضروب سيارة. ايه حجي مو يمنا بعد ما جابوا يمنا. ما ويجيبوه صار على خبركم. احنا كنا علاقة. الو. الو. وين اخويا تنصحني اروح وين؟ والله اخوي انت تجي المستشفى تدور عليه مو احسن لي ترى ماكو هيك واحد يدور على مريض بالتليفون. احنا مو بالتليفون هم جو مثل المقالة وبالعيانة. لا اسمعني ابن عمي هو شو يصير منك المريض قرايبك؟ اي ابن عمي والله. ابن عمك تجي المستشفى تطب في مكان يسمونه احصاء. الاحصاء؟ يطب له يطلع له. اي. يصير لك نبي. اها. وتسوي ما يدلون عليه خوش حكي؟